تمشي بكي. ليش كنت عم تحكي هيك قدام ستي؟ كيف يعني؟ اشرحي لي. من طريقة حكيك. ايه هذا اللي عم اسألك عنه يا هلا. قلي شو مشكلتك؟ ليش بتضلك تتحرك؟ خليك بمكانك. شو مشكلتك؟ انت كمان لازم تضلي محلك، ليش عم تزيحي لهنيك؟